البارحة قاعد اقلب بالتعليقات مال الفيديو السابق اللي نزلته مال اف 23 من سامسونج، لفتني احد التعليقات اللي قال بي انه هواتف سامسونج الحالية ما قاعد تقدم اي شيء جديد، على عكس باقي الشركات مثل ريلمي وشاومي اللي جهاز بعد جهاز تحسهم قاعد يستهدفون فئات اكثر ويقدمون مميزات اكثر. وبالفعل بصراحة هذا الكلام كان منطقي جدا. هواتف سامسونج الحالية او اللي قاعد تنتشر تسريبات واخبار عنها بالفترة الحالية ابدا ما تبشر بتطوير واضح واستهداف فئات اكبر، بالعكس تمام قاعد اشوف انه دائما تصاميم تكون متشابهة واغلبها تكون نفس الشيء تقريبا، اغلبها مو كلها. المهم هو عملكم طلبوا من عندي اسوي فيديو عن الاي 33 من سامسونج، فان شاء الله بهذا الفيديو راح نتكلم عن كل التفاصيل الخاصه بهذا الجهاز، فاكيد خليكم وياي راح تعرفون كل شيء. اهلا ومرحبا بكم مره ثانيه بهذا الفيديو. اذا كنت اول مره تشوف هالقناه فتاكد اشترك بالقناه وتفعل الجرس، لان هذا الشيء يعتبر دعم جدا كبير بالنسبه لي. المهم نحكي عن تفاصيل هذا الجهاز. اول شيء كالعاده نبدا مع تصميم الجهاز. تصميم الجهاز كالعاده ماكو اي اختلاف نهائي عن باقي الهواتف. عندك تصميم بلاستيك مع 4 كاميرات خلفيه، بالاضافه كاميرا واحد اماميه وتصميم كاميرا اماميه قديم ايضا. للمره ما اعرف ايش قاعد اعيد هذا الكلام، انه هاي التصاميم من سامسونج تعتبر تصاميم قديمه جدا. نتكلم عن اللحيه السفليه الموجوده بالواجهه الاماميه بالشاشه، واتكلم عن تصميم الكاميرا الاماميه او تصميم الفي شيب او ووتر دروب نوتش او ايا يكن التسميه الخاصه بهذا التصميم، لان بصراحه يعطي شكل ومظهر قديم بالنسبه لهذا الجهاز وما تحس انه هو جاي ب 2022. ربما الشغله الوحيده اللي عجبني تصاميم سامسونج من ال 52 وفوق منها سلسله وفوق، انه اغلب الهواتف جايه بتصميم من البلاستيك الطافي اللي ما ياخذ بصمات، وهذا دائما يقول عنه هو شغله ايجابيه ويعطي مظهر حلو للجهاز. نجي الان للواجهه الاماميه وللشاشه. عندك هنا شاشه بحجم 6.4 انش من نوع اموليد وبدقه الفول اتش دي بلس. نعم الشيء ستاندرد بالنسبه لشركه سامسونج، وهذا الشيء المتوقع دائما من عندها. بالنسبه لمعدل تحديث او الريفرش ريت راح يكون بهذا الجهاز هو 90 هرتز، بالرغم انه هذا الرقم يعتبر خيبه امل بالنسبه للمستخدمين، ولكن بالتاكيد هو افضل من 60 هرتز، وبنفس الوقت ما يعتبر ذاك الفارق الكبير جدا بينه وبين ال 120 هرتز. خلصت تفاصيل الشاشه، نجي الان للمعالج والاداء بهذا الجهاز من سامسونج. الاي 33 بحسب اغلب الاخبار راح يجي مع معالج من سامسونج واللي هو الاكسينوس 1200. هذا المعالج من سامسونج هو احد المعالجات المتوسطه، واللي ايضا يجي بدعم شبكات اتصال 5G، واللي بالتاكيد بالعراق سلم لي كل شيء ما استفاد من عندها. وبالنسبه لخيارات الرام وسعه التخزين فراح يكون عندنا خيار رام 6 جيجا بايت، اعتقد انه هذا الخيار الوحيد اللي راح يكون متوفر مع الاي 33. وبالنسبه لسعه التخزين فراح تكون 64 او 128 جيجا بايت. بالنسبه لنظام التشغيل فبالتاكيد اندرويد 12 راح يكون موجود على هذا الجهاز اول ما راح ينزل، بالاضافه الى واجهه سامسونج الاحدث ال One UI 4.1. يعني مساله النظام الواجهه فراح يجيك مع احدث شيء موجود حاليا. بصراحه اكو شغله خايف من عندها بهذا الجهاز واللي هي البصمه. الان بحسب التصاميم والصور المنتشره لهذا الجهاز فما تبين بان البصمه راح تكون جانبيه، وعلى الاغلب بهذا الجهاز راح تكون بصمه مندمجه بالشاشه. الان جميل جدا تحصل هاي التقنيه بهاي الفئات او بهذا الرجل من الاسعار، ولكن المو جميل انه تحصلها من سامسونج. سامسونج عندها تجربه جدا سيئه مع البصمه اللي بالشاشه، مع الاي 51 وحتى مع الاي 52. كلا الجهازين البصمه اللي بالشاشه ما تقدم اداء جيد، مع العلم انهم يجون بفئه سعريه اعلى من هذا، ولكن بصراحه اتمنى ان التصميم يختلف والبصمه تكون جانبيه. اما بالنسبه لتفاصيل الكاميرات الخاصه بهذا الجهاز فراح يكون عندنا 4 كاميرات خلفيه اساسيه راح تكون بدقه ال 50 ميجا بكسل، كاميرا ثانيه الترا وايد بدقه 8 ميجا بكسل، والكاميرا الثالثه والرابعه راح تكون بدقه 2 ميجا بكسل الماكرو والعزل. سيتاب الكاميرات هذا متوقع واعتيادي بالنسبه لهواتف هاي الفئات، ولكن الشيء اللي راح يميزه فعلا هذا الجهاز هو نوعيه معالجه الصور. بالتاكيد شركه سامسونج من الشركات اللي تقدم معالجه صور جيده بصراحه، وهذا الشيء عن تجربه شخصيه يعني، لذلك يعني موضوع الكاميرا الجهاز ما يعتبر سيء من هاي الناحيه. واخيرا وليس اخرا نتكلم عن البطاريه. البطاريه ب 33 راح تكون بحجم 5000 ملي امب، بالاضافه لملف الشاحن اكيد راح يكون من نوع يو اس بي سي. واما بالنسبه للشاحن السريع فالى حد لا ارقام مو اكيده، او خلينا نقول بعدها ما صارت اكيده، ولكن اكيد الاحتياجي من سامسونج ما تحصل اكثر من 25 واط. 25 واط اعتقد راح يكون هو الستاندر والمناسب لهذا الجهاز. طبعا اكيد مثل السماعه 3.5 ملم راح يكون موجود مع هذا الهاتف. وبالنسبه لموضوع الاستريو سبيكر فبصراحه استبعده بهاي الفئه من سامسونج، ما اعتقد راح تحصل على سماعتين موجود مع هذا الجهاز، شغله صعبه ان تحصل هذا الشيء. واخيرا بالنسبه للسعر، بصراحه الاسعار ايش قد دورت عنها بالمواقع فما لقيت سعر معين او سعر خلينا نقول تقريبا اقرب للواقع لهذا الجهاز فما موجود، ولكن توقعي الشخصي بالنسبه لسعر هذا الجهاز راح يكون من 190 دولار والى حد ال 230 او 220 دولار، راح يكون بهذا الرينج من الاسعار. المهم هذه كانت اهم التفاصيل الخاصه بهذا الجهاز. اذا كان عندك اي موضوع معين حاب نحكي عنه ونطرحه بهالقناه فبالتاكيد لا تردد اكتبه بالتعليقات، وان شاء الله راح نشوف له موضوع ونشوف له وقت معين ونتكلم عنه بالتفصيل. انا محمد، وبالتاكيد اشوفكم بالفيديو الجاي.